إذا أحبائنا الأوفياء، يا مساء العطرشة، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا في رحلات جديدة على متن صاروخ السعادة. نستقبل معا بكل فخر رجلا من عز الرجال وأجدع خلق الله، هو الكلمة المسموعة والراية المرفوعة، وأكتر واحد بيحب أصحابه وزمايله واللي يحب زميله ربنا يديله. إلينا وإليكم ال first one، ال number one، معالي القيصر الباتشينو العرب لطفي العبدلي. القوات تتقدم اهو، ارفع وعزة جلالة الله والخدمة الشريفة وديني وما اعبد والله العظيم ثلاثة اصلي عبدلي. مرحبا بكم في عبدلي، مرحبا بال public المهبول، كباري باند بيا باستوديو بالناس الكل، وخاصة اللي يتفرجوا فينا في ديارهم. بوسه كبيرة، مرحبا بكم في عبدلي شو تايم. تقولوا شبيه فما كرهبه هنا هكايا محطوطة، خاطر الكرهبه ذي اللي شفتوها ولعبتوا عليها وبعثتوا برشا des SMS تخرج اليوم. déjà نحن جبنا عاد المنفذ كان تذكروشي وكلمنا العائلة، ما حضرت اوراق الكرهبه ما ادري شنو، وكلمناهم وقاموا يعيطوا، بنتهم بدات تعمل يا ماما، ما صدقوش، وهاهم هما بحذانا هنا باش يجيو يتسلموا كرهبتهم. يتفضلوا، مرحبا. مدام مرحبا بكم، قدموا بحذايا لهنا. سي الاسعد القرماسي déjà وبنته، تفضلوا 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 بنياته زاده. عسلامة، شكون منكم اللي عيطت وقت كنا في التليفون ربحت الكرهبة؟ انت عيطت، انت عيطت زاده، ما تحبش تقول، انت عملت هي عيطت بامها تقول، امها تقول. حتى ما عيطت زاده. انا وهي عيطت. هي شكون لعب على الكرهبة؟ شكون؟ أيوة. انت بعثت SMS، donc voilà بنتك بعثت SMS، ربحتوا كرهبه، مبروك عليكم. هاي الكرهبه نتاعكم. بيا باش نجيب لكم المفتاح، هات المفتاح بيا. الكرهبه ذي نتاعكم déjà من نهار اللي ربحتوها وتوا نتاعكم، تنجموا تهزوها وتروحوا بها. شنو بعثت SMS؟ قداش من SMS بعثت؟ بعثت SMS، جاوني des questions جاوبت عليهم، SMS واحد. بعثت SMS واحد وربحت، معناها يوريك الزهر. تفضل مدام. كلمني على الكرهبه مدام، ما نجمش، ما بيناتنا كرهبه. انا حبيت نقدم تحية لكافة عائلتي وكافة عائلة عائلتي انا زاده. اي بارك الله فيك. طاقم الفريق وعائلة راجلك زاده. اي، وحبيت نقدم ان شاء الله عامنا مبروك سيدي. ان شاء الله عامنا مبروك، ان شاء الله bientôt رمضان جاي مبروك علينا. يفضلك. وعندي ولدي مش يعدي البكالوريا، يعدي الباك ان شاء الله بالنجاح. ان شاء الله مبروك، ان شاء الله مبروك. وليداتنا الكل. شكون فيكم عنده ال permis؟ ايه déjà تو قاعدة خذيت الكود، مش خذيت الكود وقعد رايده ما تمسش توا الكرهبه، بعثتها كرهبه جديدة مازال. نسوقها المدام. سي الاسعد المدام بالسوقه، مبروك عليك مدام، تفضل اطلع في الكرهبه. مبروك عليكم الكرهبه، مبروك عليكم، تفضلوا اطلعوا في كرهبتكم. مبروك مبروك يا حياة قلبي، مبروك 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 يا حياة قلبي، مبروك. هالفرحة فرحتنا والفرحة جمعتنا، شو حلوة عربيتنا. مبروك مبروك هالفرحة فرحتنا والفرحة جمعتنا، شو حلوة العربية، وعقبال اليخت والطيارة. مبروك. كما ريتو الكرهبة ذيك خرجت، مبروك على سي الاسعد وعائلته القرمازي وعائلته، جاو هزوا الكرهبة هنا. انتم زاد مازال الحظوظ، والناس اللي قعدتوا تبعثوا في les SMS هذوكم فيهم حرف A على 85 899، وتنجموا زاد توا تقعدوا تبعثوا SMS في حرف A على 85 899 باش تربحوا، على خاطر فما كرهبه جديدة باش تربحوها. شوفوا ال VTR تعرفوا شنو اللي لعبتوا عليها الكرهبه باش تربحوها. غوله تنجموا تجيبوا تهزوها حتى ب SMS واحد واكثر زاده باش توفر حظوظك. باش تشارك وتربح معليك كان تبعث حرف A على 85 899. هذا موافق للجميع. Donc كما كنتوا تشوفوا معنا الكرهبة اللي شفتوها باش تربحوها معنا المرة هذه هي le best-seller de la marque américaine Ford في l'Europe. هي كرهبة مصنوعة في ألمانيا، ال calandre بتاعها يشبه لل Aston Martin، معروفة بال robustesse fiabilité. هذه la nouvelle Ford Fiesta، design sobre, intérieur très spacieux، كرهبة stable confortable، تجمع بين sécurité efficacité، فيها ABS EPS EBD، وزيد عليها le bouton anti-patinage. تلقاو فيها زاده bouton mode économique يخليها ما تكونسومي كان 4 لتر 100. تلقاو فيها كل شيء، climatiseur، Bluetooth، 2 USB، Bluetooth، écran 4 pouces، ومعاهم عامين garantie Ford. من الاخر une vraie voiture familiale à gagner. ابعث حرف A على 85 899 تروح بفورد من عند لطفي العبدلي، عبدلي Show Time. وكان تحب زادة توفر حظوظك ابعث اكثر من مرة تولي عندك plus de chances باش تربح كرهبه طيارة طيارة برشا. مبروك عليكم، مبروك عليك قاعدين يبعثوا في ال SMS.